خليني أكلمك أنت يلي حاسس إن كل اللي حواليك سبقوك وأنت لسه مكانك رغم إنك بتحاول وبتشتغل ومش بتأثر. لو الإحساس ده بيطاردك خليك معايا، لأن اللي بتحس بيه ليه سبب ومش زي ما أنت فاكر. الإحساس إنك متأخر مش معناه إنك فعلا متأخر، أحيانا ده مجرد إنذار بيظهر وأنت في نص الطريق مش في آخره. بس المشكلة الحقيقية إنك كل يوم بتقارن شريط حياتك بلقطات من حياة ناس تانية. الناس دي أنت مش شايف كواليسها ولا نقطة بدايتها ولا حجم تعبها الحقيقي. دماغك برمجت يا صاحبي إنها بتقيس قيمة اللي شايفاه حواليها، والمشكلة إن السوشيال ميديا مليانة نتائج مش مراحل، زي النجاح والسفر والفلوس وإنجازات، لكن قليل قوي اللي بيوريك الطريق اللي هو وصل منه. فدماغك بتترجم كل ده في جملة واحدة قاسية جدا: انت الوحيد اللي متأخر. وتعالى افهمك ليه. واول ما بتحس الاحساس ده بتضغط على نفسك اكتر، تستعجل، تحرق مراحل، وبتحاول تقلد سباق مش بتاعك. بس افتكر دايما اللي بيجري بسرعة في طريق غيره بيوصل مرهق وضايع حتى لو وصل. الحل مش انك تسبق ولا انك تجري اسرع، الحل انك ترسم خريطتك بنفسك، تعرف انت فين وعايز تروح فين وبالسرعة اللي تناسبك انت يا صاحبي. لكل واحد ليه توقيته الخاص، طريقته الخاصة وايقاعه الخاص. عايزك تسأل نفسك سؤال واحد بمنتهى الصراحة: انا متأخر عن مين بالظبط؟ لو لقيت نفسك بتقول اسم شخص معين، اسأل نفسك: هل انا املك نفس ظروفه ولا نفس بدايته ولا نفس دعمه؟ ولو انت ما قلتش اسم يا صاحبي يبقى غالبا انت متأخر عن صورة وهمية في خيالك، ولو الصورة مش حقيقية يبقى الاحساس كله مش حقيقي. خليني اقول لك حاجة اخيرة ومهمة: الاحساس انك متأخر غالبا ما بيجيش للناس التايهة او اللي ماشية عمياني. الاحساس ده بيجي للناس اللي واعية تماما، اللي بتحاسب نفسها وعايزة تكون الافضل من نفسها. يعني شعورك ده مش علامة ضعف، دي علامة وعي جدا. انت مش متأخر، انت بس فاهم قيمة الوقت غلط. لو الكلام ده حسيت ان هو دخل عقلك، اعمل لايك عشان الحلقات دي توصل لغيرك ونكبر مع الوقت، وبدعمكم هنكبر ان شاء الله. ولو حابب محتوى يساعدك تفهم نفسك اكتر من غير ضغط ولا جلد الذات، اشترك في القناة، واهم حاجة اكتب لي في الكومنتات عشان اقرأها: اللهم صل وسلم وبارك عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. شكرا.